Il faut que ديما ندير لها une échographie على صدرها. Du coup رايحين نلبسو مع بعضنا البنات. نهار كامل كاين يلبس حوايج روفيا. منين راني نطاقي لكم ال compte تاع تيك توك تاع Dressing de Lina، parce que هذا راه من عند Dressing de Lina، وفي la bio راه عندكم le lien نتاع le site تاعها. En plus vous avez moins 30% avec le code، نخليه لكم مكتوب هنا، روفيا 30 en ce moment. يعني راه عندها حوايج ياسر، كيما ديك la robe الزرقاء اللي لبسها طروشتو عليها كل من عندها، دوك العبايات تاع الحجار، ديك العباية شتاها هذيك الزرقاء تهبل تهبل، هذه c'est un coup de cœur. هذوك القنادر اللي صورت بيهم هادوما عندها في le site تاعها. Donc voilà، اني نطاقي لكم ال compte تاع تيك توك تاعها و le site راه في ال bio تاعي لهنايا. Voilà، c'est quelqu'un de confiance، ماشي تما صغير. Donc راح نلبس هاد le jogging. شوفوا le haut، شوفوا التريكو تاعو كيفاه جاي simple بصح يهبل، pratique روعه هذا كل يوم البنات. Non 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 non، راح نلبس هاد السروال. مايفا دبدبتني، نلبس ونرجع لكم. عندكم كيفاه جا l'ensemble، يهبل يهبل و pratique روعه، ومن الداخل دافي. شوفوا كيفاه من الداخل، شفتوا؟ ديري like المسمومه انت وياها. À part هادوك les doudounes اللي كنلبسهم تسقسيوني منين تاني من عندها. شوفوا ديك la couleur البنات، شوفوا شوفوا كيف هادي البرد انسايه، وتقدروا تلبسوها على زوج جهات، على هاد الجهة وعلى هاد الجهة. Moi personnellement j'aime bien كي هكا فيها deux couleurs، بصح انا ما نلبسهاش على، نلبسها غير كيما هكا، فهمتوا علاه؟ باه تدفيني لداخل. هادي انساي البرد تاع باري هذاك، قولي له bye bye. عندكم من عند Dressing de Lina. J'aurais bien aimé نلبس هذيك ال kaki ال vert، mais bon parce que لبست ال gris حنلبس هادي noir قديمة. هادي تاني من عند Dressing de Lina، هادي في عمرها 3 سنين، باش تشوفوا la qualité تاع حوايجها ماشي تمسخير. Donc هادي وهذا هو البنات. راني حيره واش من بارفان راح ندير، عبالكم بلي j'ai tout le temps envie de vomir وعايفه les parfums كل. J'ai envie de me parfumer بس حابة حاجة خفيفة خلاص. C'est pas de mes habitudes، ما نحبش les parfums الخفاف انا، mais en ce moment je supporte pas les parfums العود و je supporte pas. راح نلبس ثاني هاد المنادر تاعي جدد ال Gucci ال masque، voilà، ونهز ال sac هذاك تاعي، sac كابا، ما sac كيما نقولوا طبه، ماشي قلا ماركة ولا. حطيت فيه الكواخت باه ندي ما يبا دير l'échographie تاعها، وحرت واش من بارفان ندير. هذا خفيف البنات، هذا تاع اخت Huda Beauty، خفيف وما يوجعش ياسر في الراس. Voilà، السلام عليكم. وعليكم السلام. هذه هي، مانيش راح ندير ميك اب، ندير عياناني في حاله، اقسم بالله كون ما جاتش دوك زعما مايفا مريضه و je suis obligée نديها دير échographie، والله ما نلبس وما نخرج وما نتحرك من بلاصتي ونطفي الضوا وكل وغير نرقد. Juste envie de dormir et ça va pas en ce moment. Je sais pas ce qui m'arrive. Hier j'ai eu un coup de barre. انا مانيش من عوايدي زعما هكا نرقد في الصالون ولا نروح هذيك نخفة، non، نوض نروح لبلاصتي و je décide de dormir، je dors. نايبه البارح طحت جدرة، ما حسيتش بروحي كيفاه رقدت فوق الصالون، عرفتوا؟